كيف ما كتشوفوا في العنوان، كيفاش بديت وعلاش استمريت في شركة أكابيجو. كيفاش بديت؟ سهلة. كنت طالعة نازلة في فيسبوك، لقيت واحد gourmette عجبتني تسمى الحصيرة. دخلت نسول على ثمنها، لقيتها غالية. قالت لي السيدة تسجلي معنا وتاخديها بناقص 30%. فعلا تسجلت بدون شروط ومجانا، ومن تماك بديت مع الشركة. وعلاش استمريت معها؟ لانني تعلمت معها بزاف ديال الحوايج. تعلمت الانترنت، تعلمت التجاهل، تعلمت نكون طموحة، تعلمت ما نديهاش في الناس المحبطين، تعلمت اصول التجارة، تعلمت نكون قوية ونتعامل مع الناس بطريقة الإيجابية. تعلمت بزاف ديال الحوايج اللي فادوني حتى في حياتي الشخصية. وأكابيجو شركة غنية عن التعريف، معروفة بالمصداقية ديالها والمنتوجات ديالها الرائعة اللي مستوردة من بولونيا ومصادق عليها من طرف وزارة الصحة والاتحاد الأوروبي. وال produit شاكر نفسه، ومنتوجاتها كاين فيهم cosmétique، كاين مجوهرات، كاين السوايع ديال تركيا، وكاينه العطور من ماركات عالمية.